أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا وهاب يا رزاق يا مسبب الأسباب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين يا معز هو المعز أنت المعز يا الله إن هذا لرزقنا ما له من نفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا
طيبا بلاغا للدنيا والآخرة